مرحبا بكم أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما تشوفوا رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو هذا plage تيشي. نتمنى يعجبكم الفيديو، bien sûr ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يوصلكم كلشي جديد. كما تشوفوا هذا هو ال parking. هنا ال sable كما تشوفوا رانا في تيشي، بلاج تيشي. Voilà هنا كاين les douches، كاين كما تشوفوا. صراحة c'est la première fois نجي la plage هذه، jamais déjà جيت ليها. موالفه نجي المغرب، mais تيشي jamais déjà جيت ليها. اليوم نقول لكم كلش، شحال ال prix تاع les tables مع الكراسة، وشحال تانيك ال prix تاع parasol وحده. Let's go. اشحال الغاشيات، شور الغاشية. واو شحال الغاشي لنا قليبه عندي داي la plage sable ماشي غامق تانيك. كما تشوفوا هذه هي la plage تيشي معمره بالغاشيه، بزاف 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 الغاشي قلان طلكان. هاسي البحر كان ما شفناش drapeau، mais apparemment راه orange. كما تشوفوا la plage هذه vraiment بزاف بزاف كبيرة. Donc كيما قلت لكم جينا لهنا ب le bus من la gare routière بجاية ville ب 3005. كيما تشوفوا منك تبان قرايه. كما تشوفوا la table مع زوج كراسة وال parasol ب 600 دينار. صراحة كل واحد يدير les prix تاعو. نروحوا لجهة واحدة اخرى تاني ونسقسو شحال. مازال ما على باليش ال prix exactement تاع les الطابله مع ال parasol، mais واحد قالنا نعاونكم ب 500 دينار، moins cher هنايا que في الساكت 100 دينار الكراسة مع ال parasol et la table aussi. واو، ياوي كرتورة. كما تشوفوا هذو راحوا au large، mais كاينه القامة. شحال الغاشية غنقيس مزيان صباطيو طالع هنا au large، mais بدان في طالونصون، mais la plage هذه تخدع. Finalement ال prix هنايا تانيك une table مع deux chaises و parasol ب50,000 500 دينار، وقال لي ويلا ب quatre chaises ب70,000 700 دينار. Voilà، كل واحد وكيفاه تقدروا تقاشروا تانيك، déjà قال لي تقدري تقاشري. Et voilà. La plage هذه familiale، tout dépend، كاينين des places familiales، كاينين des places ماشي، les places ماشي familiales، كيما وين كاينين les hôtels au fond كاين غير les familles، mais منا ما كانش les familles صراحه، كاين c'est rare باش تشوف la famille هنايا. Ça reste une plage propre، ça va، juste حافظوا على نظافة البلاصة هذه. Mais اللي ما يعرفش يعوم مليحة ليه la plage هذه صراحة، ماشي كيما ساكت، ساكت اللي يعرف يعوم برك. كيما تشوفوا تانيك في la plage هذه كاين les maîtres nageurs، وحتى الفوق تانيك شفت une maître nageuse femme، صراحة هذا مشرف. Donc كيما قلت لكم كاين بلايص ما كاينش بزاف الغاشية. Voilà، donc نتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم bien sûr ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يوصلكم كلشي جديد. Donc كما قلت لكم اليوم drapeau orange. كما تشوفوا هذه هي la plage، كاين كلش، كاين les pédalants. Et دوكا رجع ان شاء الله. نتمنى كان عجبكم الفيديو، ولا عجبكم bien sûr ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يوصلكم كلشي جديد. À la prochaine ان شاء الله، bye bye. told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.